قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. مرحبا عمو. عليك يا عمو. كيفك؟ الحمد لله رب. رمضان كريم ينعاد عليك. وعليك وعلى أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أبو شو حضرتك؟ أبو محمود. كيف رمضان معك؟ والله الحمد لله بستنا الله، الحمد لله رب العالمين، شغلي ما هي بالكثرة، طالما الله بستر، إذا الله ستر كل شيء هين، وإذا ما الله ستر ما الدنيا كلها ما بتستر، الحمد لله. ايه والله الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. شو بتشتغل حضرتك؟ والله مثل ما تقولي خادم، الحمد لله رب العالمين للناس، الحمد لله. حدا بده منه صلاة بس بروح بجيب بلبي له إياه. حدا بده اللهم صل على سيدنا محمد، بها عندي 4 5 بنيات صغار طاقيات، بروح بشطفهم والبستر الله، الحمد لله رب العالمين. يعني شغلك انه في 4 بنات بتروح تشطف دراجهم؟ ايه الحمد لله رب العالمين، بالاسبوع مرة مرتين، مرة بالاسبوع يعني كلياتهم، الحمد لله رب العالمين. مين معيل عندك غيرك عمو؟ يعني في عندك حدا ولا؟ الحمد لله معيني الله. ونعم بالله. الحمد لله رب العالمين، معين الله. كنت عم تقلي شو وضعكم؟ والله عند العيلة الله المشتكى إلى الله عز وجل، الحمد لله رب العالمين. صار شيء 18 سنة تقريبا مريضة، أدوية بتقوم حالها للحمام وترجع وأدوية والحمد لله. بس خير، شبه مرض شو؟ مع اللهم صل على محمد، أول شيء فرط نشاط، ثاني شغلة عندها انقراص فقرات بالرابعة والخامسة والتهاب أعصاب، والحمد لله. يعني أنت اللي بتساعدها أنت اللي... إيه المساعدة الله هو ربنا سبحانه وتعالى هو اللي سخرني إله. إيه والله مثل ما رب العالمين هلا سخرنا إلك. الحمد لله رب العالمين، فضل الله عز وجل. اي نعم. هو كله امتحان من رب العالمين يعني، والحمد لله يعني صبرك ورضاك على هذا الوضع هي اكبر نعمه من الله، انه الله بيحبك. هي فضل مكرم منه هو، الحمد لله. نحن هلا بأنه شهر عمو؟ رمضان. متأكد برمضان؟ متأكد بالمية مية. الله يعيده علينا وعليك وعلى سيدنا. امين يا رب، الله يسلمك. الخير واليمن والبركة. هي اول جواب صح. الله يقبل وجه سيدنا محمد. طيب سؤال ثاني، شو بدي صعب، بدي صعب لك اياه كثير بس هالمرة. تفضلي. برمضان لاي ساعة بنصوم؟ يعني حوالي، اللهم صل على سيدنا محمد، حوالي 12 13 ساعة هيك يعني، لأني من الخمس 6 إلا ربع ل 7 ونص، 6 ونص. هي جواب ثاني صح. الله يعوض عليك. رمضان كريم عمو، ان شاء الله الله بيصبرك وبيسر لك والله يهنيك بالرضا اللي عندك. الله الحمد لله، هي فضل من الله عز وجل. خلي لي اياك، شكرا كثير. العفو العفو. يعطيك العافية. الله يعافيك، كل سنة وانت ان شاء الله. الله يشفيك. السلام عليكم. مرحبا. هلا. رمضان كريم. علينا وعليك يا رب. يعطيك العافية يا رب. يعافي قلبك يا رب. كيف رمضان معك؟ الحمد لله عم نصوم والله فرجها علينا. الله يتقبل يا رب. يسلمك يا رب. بالبرد هيك شو والله من وظيفتنا هيك بتسمح لنا. الله يقويك ويعطيك الف عافية يا رب. الله يعني نحن لولاكم اصلا والله. ولا يهمك، الله يقويكم يا رب. نحن كمان بدنا يعني بنشتغل ننظف عشان العالم تلاقينا عم نشتغل. طبعا اكيد مع وجودكم كثير مهم يعني. مزبوط. شو فطرتوا امبارح؟ امبارح والله معروفة يعني، رز ولبن وهيك امور يعني. حضرتك المعيل الوحيد للبيت؟ الحمد لله ايه، المعين الوحيد ايه. عندي ولدين ومرتي ما بتشتغل، ما في غير انا بالوظيفة. بيتكم اجار؟ الحمد لله. شو بدنا نساوي، الحمد لله. طب احكي لنا عنك، كيف الوضع كيف؟ والله ما في غير أنا المعين، ووظيفتي من الساعة 2 للساعة 8، والحمد لله الله ساترة. الحمد لله. طب من أي ساعة لأي ساعة أنت بتشتغل؟ من 2 ل 9 المساء، يعني 8 ساعات. ثاني جواب. الله يرزقك. يعطيك العافية، وإحنا ممنونين وجودك. وجودك أحساس يعني. رمضان كريم وينعاد أنا وعليك وعلى كل الجميع يا رب. يعطيك العافية. الله يعافيك. يعطيك العافية. الله يعافيك يا بنتي، أهلا وسهلا، الحمد لله. رمضان كريم وينعاد عليك الصحة والعافية والأولاد وجميع وعلى البلد كله. شو عم تشتغل عمو؟ ببيع خبز. ببيع خبز. بس؟ بس ما عندي شغل، عمي بعايش على الخبز. طيب عم بتوفي معك بيعة الخبز؟ الحمد لله. في عالم ساعدونا، في عالم ما حدا ساعدنا. الحمد لله مستورة صحتنا وعافيتنا. الحمد لله. كم شخص أنتم بالبيت؟ نحن 6. أنت المعيل الوحيد؟ أنا الكبير، وعائلتي مرضى مع سكري مع ضغط مع الحالي ومع مرض. ساعدني يجيب لي الخبز، أنا خذ عنا. الله يشفيكم. الله يشفيك ويعافيك ويخليك على الاولاد. طب كيف رمضان معك؟ الحمد لله كويس، رمضان تمام، الوضع كويس، رمضان كريم العين والعين هالبلد كله. امين يا رب. الحمد لله. نعم، واذا قلت لك شو اكثر شيء بيخطر على بالك هلا واكثر شيء بتتمناه؟ بدنا الخير والامان، ورمضان كريم العين هالشعب. الحمد لله الوضع كويس، امورنا تمام كويس علينا. وانت شو اكثر شيء بتتمناه وبدك اياه لحالك؟ في عملي بيت، بيت ما عندي، بيت ما عندي، عايشين صرنا شغل عامل حر هون وهوني، ما عندي شغل وعملي. الحمد لله. عمل حرة كنت. الله كريم. الله كريم وكريم علينا وعليكم بالصحة والعافية. طيب هلا انت قلت لي رمضان كريم، هو شهر شو؟ شهر رمضان كريم شهر شباط. لا شهر شو هو؟ شهر الخير، المحبة. الخير والمحبة، كله خير، كله خير هالبلد، الوضع كويس الحمد لله رب العالمين. هي محبتك بالدنيا كلها. الله يوفقك، الله يجبر عليك. طيب هي اول شو يا اختي؟ اهلا. خلي لي يعني. الله يخليك ويخليك. رمضان كريم وينعاد وعاد الصحة والعافية وهالبلد، وخليك اخوتك والوالدي والحجي. الله هذا كله من الله مو مني. من عند رب العالمين. الله, الله يرزقك ويوفقك الله يجبر عليك ويخليك. الله يعطيك اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، يعطيك العافية.